السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني وحشتوني وحشتوني، ببعد عنكم وبرضه بتوحشوني، وسبحان من له الدوام، سبحان من له الملك. النهارده يا باشا هنتكلم في موضوع في منتهى الجمال. انا كنت قريت عنه وكنت عايز اشرحه لكم عشان خاطر لقيته ان هو يعني لازم يتعرف. بس الأول هنستهل الحلقة دي ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، ونشهد جميعا بأن سيدنا النبي محمد رسول الله. أما بعد، طرق التحضين المثالية، طرق التحضين المثالية الأصلية اللي ما فيهاش لعب ولا محتاجة منك شقلطة ولا حرفنة، بالبلدي. شغل بالبلدي بيتعمل بالبلدي، بينفعني قوي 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 قوي. مطلوب منك تنزل السيدة عيشة، هتلاقي 3-4 تنفار قاعدين بعاد عن بعض، بيبيعوا ايه؟ أدوية وحاجات ومحتاجات تخص الحمام، وبيبيعوا حاطين كيس فيه بيض بلاستيك عامل زي بيض الحمام. البيض ده لازم عند كل غاوي. بعمل ايه يا باشا؟ ما بتعبش القص الاصلي اللي باض من انه، ركز، اتشال البيض تحت منه من انه باض وملقاش بيضه. ركز واصحى واستيقظ وافهم اللقطة. اللي بيعرف يحضن ما يتفرجش على الحلقة دي خالص. احنا بنكلم ناس بتبتدي تحضين وعايزة تعرف يعني ايه تحضين، ونفسها تعمل من القص 3-4 قصوص زغاليل. طرق التحضين المثالية يا سعادة الباشا ان انت المتعارف عليه بتاخد البيض اللي الحمام الغالي باضه بتحطه تحت حمام رخيص عشان خاطر يطلع زغلولين من تحته. تمام؟ تمام. وفي ناس يا سعادة الباشا بتعمل طريقة رقم 2. الطريقة الأولى شيل الحمام، حط الحمام، خد البيض من هنا حطه هنا. متعارف عليها؟ ماشي. الطريقة التانية دي مش متعارف عليها كتير، اللي هي بياخد البيض من تحت القص يقوم حاطه تحت قص تاني. تمام؟ وبعد كده يقوم حاطه تحت قص تالت. هو البيض. ما بهزرش، ما بهزرش خالص. انا بقولك على طرق جديدة بيريح الحمام الاصلي بانه خد بيضه سحبه منه، بيقوم حاطط تحت منه البيضتين البلاستيك، ويحط البيضتين الاصلي تحت قص ما عندوش بيض، يقعد عليهم قيمة 10 ايام، يسحبهم منهم يحطهم تحت قص تاني. طب انت عملت كده ليه؟ طب انت عملت كده ليه؟ خدت البيض حطيته تحت قص، المفروض القص يحضنه. يقول لي ايه؟ لا، ما بحبش ارهق الجوز بمدة البيض، لانه بيخاف ان الجوز ما يتفاعلش مع البيض ويسيبهوله قبل نهاية المدة بتاعت الفأس، فبيقوم حطوا لنج لسه تحت جوز تانيين، هيقعدوا عليه بتاع 10-11 يوم، يقوم فائس، يقوم مرزعين الحمام اكل. دي اسمها طريقة ايه؟ الكبسة في كبسة. الكبسة في كبسة، باخد الحمام اكبسه تحت قص وارزعه كبسة تانية تحت قص 10-11 زي التواريخ. 10 ايام 10 ايام، يا 10 ايام يا 11 يوم. ليه؟ قص قعد 10 ايام. يقول لك ايه؟ ما هينوش يا ابني، سيبه بطل جنان. يقول لك ما هينوش ممكن يزعلنا انا وما يقعدش يكمل الرقود على الزغاليل. طب وبعدين يقول لي احط البيت كانه لسه جديد لنج تحت قص تاني، يقوم قاعد على 9 ايام 10 ايام ويفرغ البيت، يبتدي ياكل زغاليل، يبقى كده اكنه خد زغاليل في مده قصيره وبياكلها على الجاهز. دي طرق. فمحدش يقول لي ايه
انا ليا طريقه يا عم شفيقه، ليك طريقه براحتك يابا، واللي يصلي على النبي يكسب، وصلاه الحبيب كلها مكسب، وانا مكسبي صلاه النبي. واذا كنا نسينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، ونشهد جميعا بان سيدنا النبي محمد رسول الله. اما بعد، عايز افهمك يا بابا ان في 500 طريقه للبيض، وكل واحد ببيضه يعرف الدنيا ماشيه ازاي. تمام؟ كل واحد يفهم هيحضن حاجته ازاي. وصلت؟ ماشي، دي طريقه كبسه في كبسه قلنا نقولها لكم. ممكن تمشي مع ناس وممكن تخيب مع ناس، وواحد يقول لك ايه ده، انا ما بصدق ان القص يرقد على البيت. يا عم ده شغل محترفين بقى، اللي هو كبسه في كبسه، ده شغل محترفين يابا، واوعى من وشي، ده شغل محترفين يا عم الحاج، ما بيتعملش الا من العالم الاقدمين التقال اللي مفهمينها للبروفيسور زي حالاتي. واللي يصلي على النبي يكسب، ما بنفخمش وبنمجدش، احنا بنقول الكلام بتسمعوه لاول مره. ها؟ واللي يقول لك انه بينقل البيت في مدتين كبسه في كبسه يبقى راجل كذاب، لان احنا طلعنا غياب بعدد شعر راسنا لما قرعينا. ها؟ فطلعنا غيات لقينا ما بيصدق ياخد البيضتين يحطهم تحت انتايه، ما بيصدق ان هي تقعد عليهم، بيبوس ايد وشه وظهر. ايه يا ابني في ايه؟ ده احنا بنقعدها عليهم مده وبنشيلهم من تحتها نقعدها تحت قص تاني مده، والكبسه التانيه هي بتاعت القص التاني مش القص ده، وبنعكس اول كبسه عند دول عند اللي اكلوا قبل كده تريحه. يا ابني احنا بنعمل الكبسه دي حاجه اسمها التريحه، بنريح دول فتره وبنريح دول فتره مع انهم حضانين. ما هو ده الاسلوب المتعارف عليه بالنسبه للاقدمين اللي بيسهلوا لك الرؤيه وبيقدموا لك تجارب جديده وفريده من نوعها لاول مره عن طريق اسامه بيرجو ترمس. فالنهارده طريقه الكبسه في كبسه دي محدش خلقه ربنا على وجه الارض عملها، دي ناس كانت بتالف في الحمام مش بتزرط مع الحمام، كانت بتالف للحمام، تصنع حاجات من الحمام، تصنع اسلوب جديد للحمام. وصل؟ يعني ناس بتعرف تتعايش مع الحمام وتألف له وتنتج منه انتاج غزير من جوز حمام. فكانوا ماشيين على هذا الاساس، بينقلوا البيض ويكتبوا بالتباشير على الحيطه ايام زمان. ويرجع يقول لك القص ده قعد 10 رقدوا على البيض الجديد، فكانت في قصوص اتعودت 10 ايام وتقوم من على البيض. من ايه؟ من اللي زي البرنس ده، اللي زي واحد من الاقدمين كان 10 وينقل 10 وينقل ويرجع تاني يحط لها بيضتين فاضل لهم 3 4 ايام ويطلعوا. سبحان الله، كانت ناس مخها ذريه بتتعامل مع الحمام من منطلق العقل والعقل، وفي الاخر خالص باسلوب يجنن. يعني بيتعاملوا بالعقل مع الحمام بس باسلوب يجنن، اسلوب يجننك انت كغاوي. انا مش فاضي للي هم بيعملوه ده، وهي دي ناس اسلوب الفرخه عندها يساوي حياه. رغل تطلع تشوف طريحه ال70 80 زغلول، تتعب يا جدع، تتعب. بينقى البيض ازاي؟ حاوي توت بينقى البيض ازاي ما انتش عارف. ودي فاضل لها 3 ايام تتحط تحت النتايه دي، عشان دي اسرع في النمو، اسرع في تاكيل الزغاليل ونموها. يفضل كان بينقل زغاليل لنوتي، كان عامل النوتي حضان خدامين بيبوسوا ايديه ورجليه، يحط تحت منها بطش تاكله، بيت ترقد ليه بقى تحضنه شغال كده. كانت في ناس محترفه ومحننه الحمام وعامله السلاكه قسما بالله ما كان فيها ذكر، السلاكه ما كان فيها ذكر يوحد الله. بينمروا الحمام بطريقتهم، والحمام يبيض بيض شبع يقول لي عشان ما احزنش على البيض الاصلي يا بيرجو اللي هو متخصب، لان ده رزق. اما البيض الفارغ ده خده شيله. فهمت بيعملوا ايه؟ امبراطوريه. رخل احنا ما طلعناش من ورا بهايم، رخل احنا ما طلعناش من ورا عالم تعبانه مله بتفكر تفكير سيء. رخل احنا امبراطوريه وتاريخ، واللي يصلي على النبي يكسب. ولما بنكلمكم احنا على كفاءه ندي محاضرات بره، يعني الحمد لله رب العالمين. موسوعه ازاي تفكر تنقل بيض
هشرحها لكم بالطريقه السلسه اللي اسهل من اللي انا قلتها، بس انا دلوقتي حبيت افتح لكم المجال واطلع من وراكم خبره تفهم يعني ايه موسوعه وكيفيه تحضين البيض وانتقاله من بيت لبيت او من عين لعين تحت اي قص. تمام؟ اذ ان القص اللي اشعر بان هو بياكل اخليه هو اللي هيفك البيض، والبيض يقعد تحت منه يومين او 3. يعني النتايه تقعد على البيض يومين 3 البيض يقوم فاكك. يبقى انا بنقي وبنتقي النوتي العتره وبحط لها البيض السريع، البيض السريع اللي هو فاضل على فككانه شويه ساعات. يا برجو وحياة امي اسمع اللي بقولك عليه، في نوتيا عندها خلق، ونوتيا عندنا ما عندهاش خلق، وفي نوتشي رقاده بترقد على بيت بس، وفي نوتشي كنا بنعملها كده، نوتشي ترقد على بيت بس تفك زغاليل لا، وفي نوتشي نقعد تحت منها البيضه 5 6 ساعات وتلاقي النهارده يوم ما هتفك نحط تحت منها الزغاليل تقوم فكه الزغاليل تاكل. هي واخده على كده، امهات للزغاليل وامهات للبيض. فمعلش اعذروني اني يعني بتكلم كلام واسع شويه او كبير شويه على العقليه، بس انتوا اذكياء وهتفهموه. اللي هتقع منه المعلومه ما يلومش عليا، لان انا عايز اوصل لكم المعلومه بامبراطوريتها، بالثقل بتاعها، بشدتها، بقوتها، بس هي تقيله شويه على بعض العقول ان هي تستوعبها، مش تذمرا ولا يعني تقيؤا، يعني احنا ما احناش شيوخ، لا انا مش بقول لك كلام بطرشه كده عشان خاطر انت تزعل مني وتقول ده بيتنطط علينا. انا بقول لك ان احنا كنا زمان بنعمل كذا وكذا وكذا وبننقل بالاسلوب ده، وفي ناس كانت تخاف زمان تقول لك دول عيال جحده قلبها جريء. احنا كنا زمان كان عندنا نوتشي تقعد بس على البيض، تقعد بس، فكنا بندي النوتشي لبعض، ويبيدوا بيض برشت يا باشا، ويبيدوا بيض برشت، يعني يبيدوا بيض مش متعمر، ناخد البرشت نرميه، ناخد اللي مش متعمر نحطه على جنب مش فارقه، واحط بقى انا المتعمر تحت منها واقعدها على بيض بس، اعودها في حياتها تبقى فرخه تقعد على بيض بس. وعندي نوتشي هي يوم ما هيطلع البيضه، وعندي نوتي بتقعد على البيضه 10 ايام وتجيب زغاليل. فاهم؟ انا بحط لها البيض مترقم فاضل له 10 ايام وتجيب زغاليل، في نوتشي 10 ساعات وتجيب زغاليل، هي قادره تخلولك زي الجاموس. وعندي الفريخه الحمام اللي بيجيب بيض على طول شغال غالي وسوس غاليه، شغال باخد منها البيض، وانا عامل منظومه نوتشي ومجوز ايه؟ نوتي لنوتي. ها؟ يعني مش عايز اقول لكم على اسم واحد قال لي ما تذكرنيش لا حيا ولا ميتا، هو عايش بس يعني كان بيدي الدكوره لبعض وبيدي نوتشي لبعض وبنشغلهم على كده. يا بيرجو يا باشا كانوا بينتجوا نوتشي مع بعض ودكوره مع بعض، مش هم اللي بينتجوا، احنا بنديهم انتاج وبنسميهم كده بالترقيد بينتجوا. وبعد ما نوصل لغرض ما في وقت ما الا وهو 7 8 شهور او سنه نكون فرخنا القصين الصوافه دول عملنا منهم زريبه تحت 10 15 قص كده، بيحصل حاجه في منتهى الجمال تقشعر لها الابدان. بندخلهم على بعض بقى يتجوزوا وشكرا، ونرجع السنه اللي بعدها نفصلهم. شفت كنا بنعمل ايه؟ الحمد لله رب العالمين عرفت اوصل لكم النهارده معلومه جديده لاول مره تسمعوها، كبسه في كبسه، واللي يصلي على النبي يكسب. ها؟ كبسه في كبسه، قلعه مش لابسه، اوعى الكلام ده، لا صباح الفل، خليكم معايا ما حدش يتوه منا، الله يرضى عليكم. احنا بنتكلم ايه؟ كلام واقعي، لا حد يهزر معايا ازعل منه، احنا بنتكلم كلام واقعي. دي ناس كانت تقيله عارفه بتعمل ايه وبتحط ايه عشان محتاجه ايه من ورا الصوافه، محتاجه في وقت قليل يكون عندهم 5 قصوص صوافه من قص،
محتاجه يكون عندهم من قص قربشات 5 قصوص من قص قربشات. محتاجه ان انا بقول قربشات، وفي ناس بتقول قربجات، فانا اتمنى احب اقول أر... أر... قربجات. يعني في ناس تحب كده، في ناس تحب الحمام القطاوي يطلع منه 5 قصوص على مدار السنه او على مدار 5 6 شهور. في ناس غاويه كده، فكانت تدي السيلينيومات والحاجات اللي هي المضادات والاكسده والحاجات اللي هي الحلوه اللي بتنمي الحمام جنسيا، وتبص تلاقي الحمام بدأ يفرخ بيض ويديك وانت بتحط تحت القصوص وبتظبط الدنيا. دكرين ماشي، انتيتين ماشي، دكر وانتايه ماشي، انت بتمشي حالك. لكن كنا بننقل البيت بما يتناسب مع جناننا احنا، وكل حاجه فلحت معانا وبقت حلوه. وبدات الناس تستغرب احنا ازاي بنطلع من القص الخلايله الصافي اللي على حق ربنا بالجوزين وبالثلاثه في 3 اشهر، او في الشهرين ونص. ندي الادويه الفراخه، ناخد البيض نحضن ننقل نظبط الدنيا، نطلع ده فوق نطلع ده تحت، نظبط الكلام، تبص تلاقي الزغاليل فقست وطلعت. ده اللي كنا ماشيين بيه، واللي يصلي على النبي يكسب، وللامبراطوريه تاريخ، واحنا اصل التاريخ الجماليه، واللي يصلي على النبي يكسب، وصلاه الحبيب كلها مكسب، وانا مكسبي صلاه النبي. وكل حاجه حلوه وجديده هنقولها لكم، ومش هستخسر فيكم حاجه ابدا عشان اخليكم على جروب بيرجو ترمس نمبر 1. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. البص الايه المترقعه. سلام.